Désactiver afficher option. Bouton. Bonjour. Appuyez pour activer. Bonjour, نهاركم زين، نهاركم فل. اليوم كيفاش عديت نهاري في ال dialyse؟ وسيدي جبت لهم صحفة الحنيكية بالكسكسي باللفت. Déjà ما صورتها لكمش في الدار، ما كنتش لاهية، كنت لاهية بعيد الحب البارح. حسيلو الامور مش هي بالكل حتى طرف. وميمتي طيبت لي كسكسي باللفت، راني جبته معايا، قاعدة ناكل فيه، بنين على الاخر. والله العظيم كسكسي مش normal. هكا الماكينة متاعنا مازالت ما حضرتش، تقريبا قريب تحضر، وهم يجروا في جرتي. قالوا لي طفلة مش عادية انت حتى طرف، اللطف يا ربي، من الفجر تصبح تاكل في كسكسي باللفت. حسيلو الاجواء الكل شيخه والامور الكل باهيه. حبيت نسلم عليكم برشا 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 ونقول لكم اللي عندي برشا ما هبطش فيديو حلو مزيان للمتابعين نتاعي الكل، وهكا حبيت نقول لكم ان شاء الله نهاركم زين، نهاركم مزيان تحفون. جبتها مع كعبات مع صحايم اللفت هذايا، جبت كعيبه ليم وكعيبه banane، نكملوا بهم التحريشه ان شاء الله. ونوبك الكعيبه ليم بدهم بدهم. فهمتني ولا ليه؟ يضل نموت شهيدة الماكلة، شهيدة كانت توفيت، تقول سوير ربي يرحمها كانت تاكل ياسر. حسيلو. En vidéo. الأمور Bouton.